Il est très courageux لانه يقول كلمات يعني تاع الصح، والكلام تاع اللي يقولوه في محله. انا اتمنى ان يكون مترشح من هذا الحزب العظيم اللي ما بدلش كاع طريقه sa feuille de route، ما بدلهاش كاع. ان شاء الله يكون في البرلمان ان شاء الله. حتى يحمل الصوت تاع المواطنين ذوي الاعاقة باش حالتهم تتغير وتتحسن ان شاء الله بفضل سمير زيبوش. بلا ما نطول عليكم، يعطيكم الصحة، وإن شاء الله نطلبوا النصر إلى هذه البلاد. نشكر سيد.